Cuando escucho saludar, hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te va? ¿Cómo te va? Hola, ¿qué tal? Me dijo la morena, ¿cómo te va? Ay, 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 ay. Sabadibadubá, sabadibadubá, sabadibadú, sabadibadú, sabadibadubá, sabadibadubá, sabadibadú, sabadibadú. Y de nuevo, Latin Grover. المهم l'équipe حنا جينا واحد البلاصة، قال لك بلاصة تاريخية، وهما يفيزيتيو عباك يفيزيتيو الكنايس تاعهم. انا ما عنديش مع الكنايس على كل حال ونحترمهم. نضربوا جولة نشوفوا الطراز المعماري. الله يا خويا غير فوق. شوف يا صديقي شوف. هذا carte postale هذه يا صديقي. فوق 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 يا شي فوق. كان سياحي بامتياز خوتي. كبير يا يا هنايا جاب الحيوانات تاع l'Afrique، الحيوانات السبوعة والتماسيح وكلشي هذاك. صورتنا يعني كيما شفتو كانت جولة دورية هايلة لافور سافوريا. كاين deux joueurs معروفين هنايا عندهم joueurs شابين عليك. خاوتنا هنا كيما راكم تشوفوا الحالة راهي طايح كتر من نايض، fatigué. هنا كل طير يلغي بلغاه. بلاصة سياحية. Son los 100 a las 11:25 llega el bus arriba. Llega arriba, Nicole Berahra Saka, ok, los del grupo de Joe. رانا في مسيرة، رانا دايرين مسيرة سياحية خوتي، مسيرة سياحية. صح السنسوان اللي عندهم هنا يا خويا، يا خويا اللي عمرو تزوج يتزوج هنا. سبحان الله، عدوخ في العبادة. واحد سمين دوكا، شوف سمين كان معانا، سمين باين باللي beaucoup حله على كل حال، باين مرتو شوف صغيرة صغيرة شغل عريانة، تخزر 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 باش تشوف يعني إنسان يا خويا ماشي غير روح وتزوج، روح وتزوج وروح ودير علاقة وحدة، تخير مع من تكون يا خويا. إذا ما تحبيش راجلك ما تكونيش معاه اخويا، ما عجبكش ما عجبكش بعدي عليه، حوسي واحد اخر، ولا ما عجباتكش بعد عليها وحوس واحد اخر، تعيش خطر اخويا، فهمت؟ ايه ماشي تلصق على جال دراهم après تولي تقول يعني يا ندمتي ولا تحوس واش دروا هادوك. الواحد لازم يكون صافي مع روحه يا خويا. واش معناتها تعيش مع انسان انت ما تحبوش؟ souffrance يا خويا، واش بيك تعيش مع بنادم ما تحبوش يا خويا؟ شنو هذا يا خويا؟ المهم dédicace كاع المشتركين تاوعنا بهاد البقعة les Algériens، les Marocains، Tunisiens، المغرب الامازيغي العربي، كاع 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 وكاع نسالو عليكم. هاي السياحة يا الجزائريين، هاي السياحة، شوف شوف كل شيء في بلاصتو. شوف عباك ألوف تاع ناس يجونا، واش بيه يوميا مع الألوف يا. شوف يا العزيز، شوف هذه هي السياحة، هذه هي. تحبوا تخدموا السياحة، وكيفاش يخدموا السياحة خويا؟ كلش عصري معصر، كلشي في بلاصتو خويا. El Viejo Peñón، هذا اسمه El Viejo Peñón. خاوتي ما حكيت لكمش الحكاية تاع البلاصة هذه. شوف الحكاية هنايا، قال لك البلاصة هذه قبل 200 سنة جا يعني كيما نقولوا حنا فيضانات وكذا، غرقت كاع، ومن بعد بقى ال lac هذا هنايا هكذا قالوا لنا وربي عالم. هنا عنده بابلو اسكوبار، كانت عنده زوج ديور بصح يا خو شابين، stratégique. كان عايش الحرايمي هذاك. هذه هي خوتي، هذه البلاصة اسمها El Viejo Peñón. خوتي نحييكم كاع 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 وكاع، اللي يشترك اللي ما يشتركش، اللي يحبنا اللي ما يحبناش، كاع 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 وكاع نحييكم خوتي. ان شاء الله تكونوا بخير، نتمناو لكم الخير. الله يلحق خوتي كاع واش حابين. وخوتي والله اللي حب يلحق، يعني كيما قال si tu veux tu peux، فاهم؟ كي تحب خويا تلحق. تلحق والله غير شوف par facilité. Programme برك، programme، سقد راسك، حاضر على عقلك، اقرا، دير le programme تاعك خويا، اقتنع بواش راك دير، تلحق. ايا خوتي، من Viejo Peñol نحييكم، يحييكم خوكم محمود. ان شاء الله كما نقولوا حنا كاع تكونوا بخير ويعجبكم هاد ولا ويعجبكم هاد كما نقولوا حنايا الفيديو هذا. ادعيو لنا بالخير اخوتي و partager، ما تخسر والو خويا. ايا تشاو خوتي. هنا رانا في واحد القرية صغيرة قدام ال lac هذاك، قرية شابه على كل حال، ولكن سخانه سخانه تضرب للراس يا خوتي. يعني pueblo كما راكم تشوفوا خوتي، conservé، يعني عنده عوام هذا، يعني عنده سنوات اذا ماهيش قرون. بصح حافظوا عليه. علاش حافظوا عليه؟ Parce que دخل السياحة يا خوتي، السياحة يا خوتي. والله تشوفوا شحال يعني les étrangers، الناس اللي يجوا لهنا عباك، يعني امه يا خوتي، امه دور هنا يا خوتي، امه يا خوتي. Restaurant، قهاوي، كلشي كاين. كلشي كاين يا الحباب، كلشي موجود. يبيعوا كلش. ناكلو la crema قيلا يا خوتنا، ناكلو la crema، نضربو كوري la crema après نقصرو.